ليش ممكن الواحد يحط قزازة موية هنا لتاني يوم ويمشي؟ ليه؟ اسئلتك غريبه قوي يا احمد، ده فزوره دي مش سؤال. يعدوا الزوار اللي هيخشوا الملعب ولا ايش؟ ده المدرب ده ولا ايه؟ مخرج المباراه؟ مخرج المباراة؟ ها؟ لا من الجمهور. الفراش؟ عشان زحمه؟ مدينة ما بيلعبوا كورة طبعا زي ما كل العالم بيلعبوا كورة، عندهم مباريات، فالمشجعين تفكروا وأعملوا عقولهم وقالوا طب إحنا ليش نضيع وقت ونستنى في الطابور تاني يوم؟ سووا نظام بينهم بين بعض يعني كده، أو جاءوا بفكرة أنهم ممكن الواحد يجي في الليل قبل المباراة بيوم، فبيجي بحط الأخ ستيكر ويحط رقمه، يعني هو رقم واحد الآن، تسلسل رقم واحد، وإذا يبغى يحط قارورة موية يحط قارورة موية ويمشي. يجي تاني يوم يوقف في المكان الخاص فيه. اليابان في طوكيو. هنا رقم واحد حاطط مويته، اثنين طبعا متنوعين، اللي حاطط هنا، اللي حاطط على الأرض هذا رقم ثلاثة وحاطط القارورة حقته، أربعة، 21 22 27 28 29 46 47 48 49 50 51 58 رقم 58. فاحنا حنسوي زيهم ونحجز رقم 59. طبعا حط هنا 3 معلومات لازم تتحط، فاحنا رقم 59 ولازم نحط احنا كم شخص حنكون؟ حنكون 7 اشخاص، 7 people، ولازم تحط اسمك. حنحط احمد، وكمان علشان كده يعني زيادة اكشن قارورة مويه. طيب كان في تداول مع فريق العمل انه نخليها واقفة ولا نميلها، علشان يعني ممكن مثلا تطيح، فاحنا هنخليها واقفة. ثاني يوم هذا رقم واحد جاي أخذ مكانه، رقم 3 جابوا الشنطة هنا، وهذا رقم 10، ونشوف رقم 20 واقف اهو. أهم شيء دحين القارورة حقتنا. القارورة حقتنا احنا كنا رقم أهلا وسهلا قارورتي، لقينا القارورة واقفة حلها زي ما هي، وفي أولاد جنبي. شوف جميل يعني اللي كانوا قدامي أولاد صغار عمرهم 12 13 سنة. How old are you؟ 何歳ですか？ 12 12 12 جايين لوحدهم ولا معهم أهلهم ولا؟ 2人で来たんですか？それともご家族といらっしゃったんですか？لوحدهم الاثنين. لوحدهم؟ ليه ما جلستوا قدام؟ حتوصلوا أسرع يعني خلاص وكذا، ما في بوليس. يقول اليابانيين نحن ما نقدر نعمل كذا. انحرج هو، شو السؤال؟ شكله حمر واصفر. لونه خضر واحمر. 誰もいないように普通に行けばいいじゃんってこと。يقول ما احنا مستحيل نعمل كده، ولو جاء مثلا صاحب الرقم اللي قبلنا ما حنقدر نتفاهم معاه، يعني حيكون في احراج. زي الألف ماشي، 12 سنة عمره الولد، زي الألف محترم جالس في مكانه، المربع اللي حاطه كيد هو اللي مربع فيه وجالس هو وصاحبه. معاه أهله ما مع أهله، معاه رقيب ما مع رقيب، في كاميرات قاعدة تقول له لا ما في كاميرات. طب هذه من فين جات؟ هذا موضوع يحتاج نفكر. شوفوا بالله شوفوا الآن الطابور ماشي كده إلى رقم 50. لما جاء رقم 51 من أمس، الكلام ده كله أمس، وجاي يبغى يحط، ما حط هنا ولا هنا ولا هنا، هذا كله دحين سابوه. ليه؟ وهايو جوزايماس. رقم 51 نمبرですかここでは51. طيب رقم 51. فهي رقم 51، رقم 51 هنا. السؤال دحينどうぞ。ヒロイさんはいらっしゃった時にここに50番って書いてあったんですけど、なんでここじゃなかったんですか؟ يقول هذه المنطقة هي منطقة دخول وخروج الناس استخدام المصعد، فأنا لو حطيت هنا حضايق الناس، فقررت إني أحطها بعد منطقة الدخول والخروج. هذا جاء في الليل ما حد شايفه،
وحط رقمه بعد الاسانسير، فتلاقي كده ارقام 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 ارقام، بعدين فراغ قدام الاسانسير، بعدين ارقام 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 ارقام. حتى هناك ونحن ماشيين في البدايه الناس جالسين قدر الامكان كل واحد في مكانه في المنطقه المربع مخصصه حقه. يعني شوف هنا مثلا هذه حاطه حاجاتها في المربع حقها. بالضبط. هذا شوف الالوان مثلا المربع هذا كيف شوف يعني المربع حقه، كل واحد جالس في المربع حقه، كل واحد مسؤول عن المربع حقه، ما حد بيتعدى عن المربع حقه، كل مربع وانتم بخير. طبعا لاحظوا هنا انه مش بس بحطوا الاستيكرات، ولكن ايضا بشيلوها. يعني لما يجي احد على الدور حقه، لاحظ شالوا الاستيكرات، فين حيحطوها دحين؟ جايب معاه كيس، فحط اللصق في كيس. وشوفوا اللي جنبهم برضو، اللي جنبهم على طول الآن بدأ أيضا يشيل اللصق حقه. وهذا اللي بنقول عليه لما نتكلم على ثقافة مجتمع. فين حطها هو؟ حطها في برضو جايب معاه كيس، شال الكيس، حط مخلفاته في الكيس، كل احترام وأدب للمكان العام اللي هو موجود فيه. رجع الكيس على الشنطة.